nanti berlalu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. سبحان الله. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه، ما شاء الله، تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. الحمد لله. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ما شاء الله أكبر. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. بارك الله فيك. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا،
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم ما شاء الله والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين الحمد لله كثيرا طيبا إن الله اصطفى
سبحانه. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. صدق الله.